الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وأزكى صلوات الله وتسليماته على معلم الناس الخير وهذه البشرية إلى الرشد وداعي الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. اللهم صل عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وصل عليه في الأولين والآخرين أفضل وأزكى ما صليت على أحد من خلقك، وأحينا اللهم على سنته وأمتنا على ملته، واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ثم أما بعد، أحباب المصطفى صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله وصيته للأولين والآخرين، إذ يقول في محكم التنزيل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المؤمنون الموحدون، جاءت شريعة الإسلام وأحكامه ومقاصده لحفظ الكليات الخمسة أو الستة التي أشار إليها العلماء وأجمعوا على أنها الكليات التي من أجلها أقيمت الحياة. والشريعة الإسلامية جاءت من أجل حفظ هذه الأمور. أولها يا عباد الله الدين. الدين الذي هو أساس ورأس مال الإنسان وصلة الإنسان بخالقه. ونحن في ديننا الإسلامي نؤمن أن غاية وجودنا في هذه الدنيا هو من أجل عبادة الله تبارك وتعالى على مقصود الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فجاء حفظ الدين ركيزة أساسية، فأوجب الله تبارك وتعالى حد الردة على من بدل دينه حتى يحفظ الدين ولا يصبح الدين ألعوبة بيد الناس، يدخل متى شاء ويخرج متى شاء. ثم الكلية الثانية حفظ النفس. فهذه النفس التي خلقها الله تبارك وتعالى معصومة مكرمة مصانة، لا ينبغي لأحد أن يزهق نفس أحد تحت أي ذريعة وتحت أي مبرر إلا وفق الحكم الشرعي الذي بينه الله تبارك وتعالى في كتابه وبينته سنة النبي صلى الله عليه وسلم. لذلك جاء حد القصاص في الشريعة الإسلامية حدا يمنع الناس من أن يتجرأ بعضهم على بعض فيزهق أحدهم دم الآخر. فجاء القصاص حكما عادلا لينتبه الناس إلى حرمة الدماء. ثم بعد ذلك هنالك حرمة النسب وحفظ النسب وحفظ العرض وحفظ العقل، وكل منها جاء حكم شرعي ليضبط هذه الأمور. فالعقل الذي أودعه الله في الإنسان لا يمكن لك أنت بأي حال من الأحوال أن تذهبه بمسكر أو بحرام. فجاء حد شرب الخمر وهو الجلد ليمنع الإنسان من أن يرتكب حماقة تذهب عقله الذي أراده الله تبارك وتعالى أن يكون قائما موجودا في هذا الإنسان. لماذا أقدم بهذه المقدمة؟ لنتحدث عن الحدث الذي وقع في ستوكهولم الأسبوع الماضي، وكلنا تابعنا هذا الحادث الأليم
الإرهابي الذي استهدف أبرياء ومدنيين في العاصمة السويدية ستوكهولم الأسبوع الماضي. وراح ضحية هذا الحادث أبرياء مدنيين، نساء، أطفال، رجال. فهذا الحادث أيها الإخوة الكرام هو حادث مدان ومرفوض، ولا يقبله شرع ولا عقل ولا دين ولا حتى من منطلق الإنساني. فدعونا نتفق جميعا على أن استهداف المدنيين والأبرياء بالقتل وبإزهاق الأرواح أمر مدان ومجرم في ديننا وفي عقولنا وفي منطقنا ووفق كل المستويات التي تريدها. لكن ينبغي أيضا أن نقول أنه ينبغي حينما ندين هذه الأعمال التي وقعت في ستوكهولم والتي وقع من قبلها في باريس والتي وقع من قبلها في بروكسل، هذه الأعمال مدانة لأنها استهداف للأبرياء والمدنيين، وهي أيضا مدانة في بلادنا حيث القتل يستشري بين الناس، وحيث استهداف الأبرياء سواء في سوريا أو في العراق أو في غيرها من بلاد الإسلام. فكل قتل يا عباد الله وكل استهداف لهذه النفس إنما هو مدان، وإنما هو جريمة بشعة في حق الإنسانية، في حق الضمير العالمي، في كل على وفق المستويات جميعا. فهذه ينبغي أن تكون متفق عليها. لكن ينبغي أيضا أن نقول أن هذه الأعمال لا ينبغي أن يكون هناك ازدواجية في النظر إلى القتل والإرهاب، فننظر إلى قتل ناس على أنه مستوى أقل، أو أن هنالك قتل دون قتل، أو إرهاب دون إرهاب. فحينما تحدث حادثة من الحوادث في الساحة الأوروبية رغم أننا ندينها ونستنكرها، تتعالى الأصوات وتتفرق وسائل الإعلام ويصبح التنديد عظيما وكبيرا ويتحدث به القاصي والداني. لكن ماذا عن القتل الذي يحدث في بلاد المسلمين؟ هذه الأرواح أليست أرواحا؟ أليست أنفسا معصومة؟ لماذا لا نرى هذا المستوى من التنديد ومن الرفض ومن إيقاف هذه الجرائم التي تحدث في الشام أو التي تحدث الآن في الموصل في العراق والتي تحدث في غيرها من بلاد المسلمين؟ هذه الازدواجية يا عباد الله وهذا النظر ربما هو السبب أو أحد الأسباب التي جعلت شريحة من الشباب ينحون منحى التطرف، لأنهم يشعرون بنوع من الظلم، أن المجتمع الدولي لا يأبه لأرواح ودماء المسلمين، ويسكتون على القاتل وهو يقتل 6 سنوات 7 سنوات، بل منهم من يتواطأ معه ويحميه. نحن نقول أن هذه الأعمال قولا واحدا هي أعمال مرفوضة، لكن أيضا ينبغي أن ننظر إلى الأمر بهذه النظرة الواسعة حتى نفهم لماذا يلجأ بعض الشباب رغم إدانتنا لأفعالهم وأنها غير مقبولة في ديننا، لكن أحد هذه الأسباب وهذه الازدواجية في التعاطي مع الدماء، وكأن دماءهم دماء ودماؤنا ماء. هذه مسألة ينبغي أن تكون واضحة في الأذهان. مسألة أخرى فيما يخص هذا الحدث هي خطورة تعامل الإعلام مع هذه الحادثة. يراد يا عباد الله شيطنة عموم المسلمين في كل الساحة الأوروبية، يراد أن يتهم عموم المسلمين بأنهم إرهابيون وبأنهم أصحاب قتل، وهذه مسألة أيضا خطيرة. ينبغي أن يوجه التهمة، ينبغي أن توجه إلى الفاعل بنفسه.
فإذا ما وقعت حادثة هنا أو هناك يسارع الإعلام إلى اتهام عموم المسلمين بها، وهذا من الخطأ الكبير الذي ترتكبه وسائل الإعلام سواء بحسن نية أو بسوء طوية. ينبغي أن يوجه الجرم إلى صاحبه ولا يتهم عموم المسلمين بذلك. المسلمون لديهم شريعة ولديهم دين سمح يأمرهم بالاعتدال ويأمرهم بكل مكارم الأخلاق. فإذا ما قام شخص وإن كان مسلما أو ادعى أنه مسلم ثم أزهق هذه الأرواح فينبغي أن يشار إليه فقط دون غيره، يحاسب يجرم، تقام عليه العقوبة التي ينبغي أن تقام. لكن لماذا يؤخذ بجريرته عموم المسلمين فيصبح كل مسلم وكل مسلم متهم، وتبدأ الأصوات تتعالى بضرورة سن القوانين والتشريعات التي تحد من حرية الاعتقاد والشعائر الدينية. كلنا يذكر يا عباد الله يوم أن وقعت جريمة قتل في مدرسة في مدينة قريبة في ترولهاتن، حينما دخل أحد المتعصبين ودخل إلى مدرسة وقتل، حمل السيف وربما أزهق روحين أو ثلاثة، وسمي وقت ذلك أنه رجل السيف. لماذا لم يتهم عموم السويديين بذلك؟ لماذا اتهم فقط هو؟ لأن هذا هو الأصل. ونحن أيضا كمسلمين لم نتعامل مع هذا الحدث على إلا أنه حادث فردي وقع من شخص مختل عقليا عنصري، لكن لم نتهم عموم السويديين بأنهم إرهابيون أو عموم الأوروبيين. كذلك قبلها أو بعدها ربما لما وقعت الحادثة التي ذهب ضحيتها 150 في طائرة ألمانية، حينما مساعد الطيار حينما انتحر بالطائرة وقتل معه 150 شخص، لم يشر إلى أنه والله ألماني إذن عموم الألمان إرهابيون وأنهم قتلة، إنما أشير إليه بذاته أن لديه مشكلة نفسية أو انتحر بسبب مشاكل متعددة، وهذا هو الأصل. لكن إذا وقعت الآن حادثة من الحوادث سواء في السويد أو قبلها في دول أوروبية أو ربما تحدث حوادث أخرى الله أعلم، ينبغي أن توجه التهمة ويشار إليها إلى صاحبها، ولا ينبغي أن يتهم عموم المسلمين بذلك. مسألة أخرى أيها الأحباب، وهو أننا لما ندين هذه الأحداث نحن المسلمين فإننا ندينها من منطلق النصوص الشرعية الثابتة في الكتاب والسنة التي تحرم استهداف الأبرياء والمدنيين. نحن لا نقول هذا الكلام مجاملة ولا مداهنة للسويديين أبدا، نحن نقول هذا الكلام ديانة لله، أن كل الدماء معصومة إلا المحاربين، هؤلاء لهم حكم آخر. الله تبارك وتعالى يؤكد على هذا المعنى في سورة المائدة فيقول: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا، لاحظ قال من قتل نفسا نكرة، والنكرة تفيد العموم، عموم، ما قال نفسا مسلمة أو مؤمنة، قال من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. أي معنى أوضح من هذا المعنى الذي يقرر حرمة هذه النفس، وأن الذي يتعرض إليها بالقتل فكأنما هو اعتدى على عموم الناس. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الصحيح الذي أخرجه البخاري: لا يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. المؤمن ما زال في فسحة من الدين، ممكن أن يعود إلى الله، أن يتوب، أن يرجع، لديه متسع وفسحة، لا إلا أن يصيب دما حراما بغير حق، وحينها تغلق الأبواب كلها دونه. إذن هنالك نصوص كثيرة لا يتسع المقام لذكرها في مسألة حرمة الدماء، وفي مسألة أيضا الإيفاء بالعهود يا عباد الله. الآن نحن المسلمين الذين نعيش في هذه البلاد دخلنا إليها إما بإقامة مؤقتة أو بإقامة دائمة أو بتجنس
بحسب طلب صاحب الطلب، أو أن مسلمين ولدوا في هذه البلاد، أو أن مسلمين ولدوا أو أن غير مسلمين ولدوا في هذه البلاد ثم أسلموا. صح ولا لا؟ المسلمون هذه الأحوال الخمسة لهم. هؤلاء جميعا يا عباد الله ونحن جميعا دخلنا إلى هذه البلاد بعهد، سواء كان عهد صريح أو عهد ضمني، ونحن ملزمون بأن يكون بيننا وبين هؤلاء القوم الذين دخلنا معهم بعهد ملزمون أن نفي بهذا العهد، فأن لا نخل بالقوانين ولا بالتشريعات التي سنت في هذا البلد، طبعا فيما لا يخالف شرع الله تبارك وتعالى، في قضايا نحن لا نقبل بها ولا نتعامل بها ديانة لله. ما عدا ذلك فأنا وأنت قد وقعنا عقدا، سواء عقد صريح أو ضمني، أن نفي بعهودنا والتزاماتنا. والله تبارك وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، أمر. وقال تبارك وتعالى: وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. الإنسان الذي يخفر عهده والذي ينقض عهده هذا إنسان ممن وصفهم النبي صلى الله عليه وسلم بأنهم من المنافقين، لأن آية المنافق 3، ومنها وإذا عاهد غدر. واسمع إلى هذا الحديث الذي يرويه عمرو بن الحنق في سنن ابن حبان وصححه الإمام الألباني. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اسمع: أيما رجل أمن رجلا على دمه ثم قتله فأنا من القاتل بريء ولو كان المقتول كافرا. المعنى واضح. أيما رجل أمن رجل على دمه على نفسه قال له: أنت في أمان، ونحن الآن في أمان. نحن الآن نمشي ونمضي في الطرقات هنا ونشعر نحن بالأمان، ومفترض أن الآخرين أيضا يشعرون بالأمان. فلو الإنسان استهدف إنسان آخر بقتل، فالرسول صلى الله عليه وسلم أعلن براءته منه، قال: وإن كان المقتول ولو كان المقتول كافرا. لا يبيح لك بأي حال من الأحوال، لأن الكفر ليسوا على درجات يا عباد الله، أو ليسوا على مستوى واحد. هنالك الكافر الحربي، هنالك الكافر المعاهد، هنالك الذمي، هنالك المستأمن، كل واحدة من هذه لها حالات. أما أن تؤخذ الناس كلها بجريرة واحدة ويستهدف الأبرياء والمدنيون تحت ذريعة أنهم كفرة، فهذا فهم مغلوط، بل هو فهم مسيء للدين. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أدي الأمانة لمن ائتمنك ولا تخن من خانك. شوف، انظر، تأمل في هذا المعنى عظيم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يجب عليك أن تؤدي الأمانة لمن ائتمنك ولا تخن من خانك. يعني هذا الرجل خانني، يعني بنظرة عقلية الذي يبيح لي أن أخونه لأنه هو الذي خان. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: حتى لو خانك لا تخن. طيب هؤلاء الناس الذين نعيش بين أظهرهم الآن ما خانونا، بالعكس أحسنوا إلينا وأكرموا إفادتنا وآمنونا بعد خوف وأطعمونا بعد جوع. فكيف ينظر إليهم بهذا المنظار؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فديننا يا عباد الله دين رحمة، دين سماحة، دين يدعو إلى مكارم الأخلاق، يدعو إلى صيانة الدماء والأعراض والأنفس. ولا ينبغي بأي حال من الأحوال أن نفهم الدين بهذا الفهم المغلوط الذي يجر الناس إلى استباحة الدماء والقتل.